كيب. انا هذه كي شفتها للوهله الاولى من لابواط تاعها بانت لي الهواوي. هذه الموديل جديد هاي نوتيكول ار دبليو في 13، هذه تقدر تستقبل بها المكالمات، يعني فيها ميكروفون تقدر تهضر بها. لا باتري تاعها تشد لك حتى لسمانه، وما ننصحكمش تعوموا بها. يجوا فيها 3 براسلي، دو براسلي كوير، واحد مارون واحد نوار، ويجي فيها واحد سيليكون. كاين كميه محدوده جدا. عندها لبسه بزاف شابه في اليد. شوفوا الاناقه، شوفوا لي ديتاي، شوفوا لا فينيسيون كيفاش دايره، ما شاء الله. Order now